طلعت يا ام البنين حزمينا يا ام البنين مولاتي بحق مولاي مسلم الغريب وبحق مصيبة مولاي مسلم مصيبة سادتي أولاد مسلم ومصيبة بنات مسلم مصيبة مولاتي حميد حزمينا يا مولاتي يا أم البنين حزمينا يا مولاتي يا أم البنين حزمينا يا مولاتي يا أم البنين مولاي يا علي ابن موسى الرضا يا إمام الروف يا مهيج أحزان الطفوف يا أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا دخيلك مولاي دخيلك مولاي دخيلك مولاي دخيلك مولاي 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 جايتنا ليالي عظيمة جايتنا ليالي العطش جايتنا ليالي العريس الريس كربلاء جايتنا ليالي مصايبكم سادتي جايتنا ليالي الزبي دخيلك يا علي ابن موسى الرضا دخيل مروتك يا علي ابن موسى الرضا دخيل مروتك يا علي ابن موسى الرضا كل واحد حتى لو يحكيها بقلبه وياي هاي الكلمة دخيل مروتك يا علي ابن موسى الرضا دخيل مروتك يا علي ابن موسى الرضا دخيل مروتك يا علي ابن موسى الرضا يا مولا جاه مولاي مسلم اولاده وبناته ومصيب جاء عمتك رقية اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيعته وخدامه وهب لنا رأفته ورحمته ورضاه ودعاه وخيره إلهي بحق إمام زماننا لا تحرمنا من مجالس الحسين لا تحرمنا من خدمة الحسين لا تحرمنا من الدمعة على الحسين لا تحرمنا من الحرقة على الحسين اللهم لا تجعل في قلوبنا غير الحسين اللهم لا تفرق بيننا وبين الحسين طرفة عين اللهم اجعل صرختنا في الدنيا والآخرة يا حسين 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 فدوا روحكم اخواني مأجورين جورين. اللهم شافي مرضانا اقض حوائجنا ارحم موتانا الى امواتكم جميعا ومن مات على الايمان تعجيل فرج المولى وبحقه شفاء مرضى شيعته وقضاء حوائجهم وموات المؤسسين خدام الحسين جميعا رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.